قال لك شنو هاي مال جوزه؟ فمن كذا ادخن. زين. ويطلب وين اشخاط. ايه. اللي اضوج منه انزل جوزه مالته. يجي يتوسل بي، قال ما ارفعها. يعني اللي تضوج منه تنزل جوزه؟ نزل جوزه مالته هي. شنو قافل عليه؟ هو هيك يعني يطلبه هنا بعد. يجي يمي يضل يتوسل، قال له روح دز لي اخوك. ذاك ما احكي وياه. زين. والله يجي قلت له روح ارفعها بيدك. ما تطفي مويه على العالم كلها. زين شو تقول من تطفيها؟ هيك قال غاز ماكو. وهو الغاز عندكم موجود؟ اي الغاز موجود. هيك يطلبون. يعني مو من قلبه هالسوالف. بس انت شو مسوي بالعالم؟ يوميا عركة مسوي وياهم. زين ادري تشتغل تطف بكيفك؟ اي بكيفي انزل واصعد وهاي. ما حد حس بيك؟ لا قام يجون العالم علي، بس قلت ايش بيك؟ قالوا لا ما اني هيك قلت لهم، بعد ليش هيك؟ قال لي الجوز تحمى وتفصل. قال روح شوفها انت. ويروح يرفعها يقول ها من رفعت؟ هو بعد وصل البيت انزلها خليه يرجع. بس هاي انت خبلت العالم. هو هيك انه بطلوني العالم كلها اشتكت علي. زين شلون شفناك هنا بالمصحه؟ صار هو كنت اتعاطى به. وجماعه من قام يسلم نفسهم واعتراف علي. زين. والله قام يجون علي واشرد. زين. والله بالاخير قلت راح اسلم نفسي. جبت ابويا وامي وسلمت نفسي لهم. ها حلو، انت سلمت نفسك. انا سلمت نفسي. ليش سلمت نفسك؟ شوية من الاوضاع برا احسن لك. لا مو حلوة، هسه ايش قد حلوة سمني اطلع منها امشي على طولي. زين. خما ظلت اكو جوزات جوا بالمصحه نوديك عليهن هسه؟ وذاك مهمت جوزات صايرنا فصله مال القاعات قالوا براسي دبوها. لا لا والله العظيم. هو انت صدق ولا لا؟ لا والله ما يبا شوفوا مشت عليه الجوزه. يذبوها براسي. هو يفتح باب الملعب يفصلونك والجماعة يفصلوني يقول تعال. الناس صارت من القاعات انفصلت مال قاعتنا. زين. يقولوا ما فصلها.